Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار وعاوتاني من الكوزينه ونتمنى يكونوا هذوما اخر التحضيرات نتاع رمضان اللي غنوجد هكا قبل. دونك جي بروفيتي كانه اليوم نهار الحد تو سامبلومون ما خداماش باش نوجد داكشي كامل اللي غنوجد. جو سي كو فريمون دوزت اليوم جو بونس نهار الرابع تاع التمرين اللي كنعس معطله وكنفيق بكري اي سورتو البارح صوبت الحلوه الشباكيه. دونك الا كنتو باقي ما شفتيو لا فيديو نتاع الحلوه الشباكيه غنخليها لكم هنايا، ولا كنتو باقي متابعيني في انستغرام غنخلي لكم حتى هو هنايا ليلى زاوي اوفيسيال، تبعوني فيه. اي اذا كنتو اول مره غادي تطيحوا في القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا تضغطوا لايك اي سورتو نحاولوا نوصلوا لهاد الفيديو هذه ل 5000 لايك. دونك جو كونت سور فو باش نوصلوها لهاد لو نومبر هذا. عرفتيو راه فريمون بالشباكيه ديال البارح عندي لي كورباتور في كرشي بحال اللي تقول كنت كندير لي موفمون مي جو بونس هو الدلاك. دونك الا بغيتو تخدموا الكرشي ديالكم ديروا الشباكيه غتخدموا هنايا لي برا لي زافون برا اي حتى الكرش هي غادي تخدموها مزيان. اوسي دونك اليوم ان شاء الله غادي نصوب واحد الشهيوه حنايا كانت كديرها لنا ماما. المهم دابا تنظن انني غادي نغوفيزيتي لا روسيت شويه، مي هي بعدا اللي غادي نبدا بها اليوم الاولى اون فيت غنبدا بلا روسيت وهانتوما نهار معايا النهار كامل تاع شنو غندير شنو غناكلو داكشي كامل. مي لو بوت هو انني نوريكم لي روسيت دو ا زد باسكو في لا فيديو اللي قبل من هذه اللي درت فيها البريوات مالحين بالدجاج وبريوات بالكفته غنخلي لكم حتى هي هنايا الا بغيتو تشوفوا غير لو ريزومي ديال لو ريزومي ولا الملخص نتاع لا روسيت. ما وريتها لكمش بالديتاي حيت انا بور موا راها سهله، مي بزاف اللي قالوا لي ليلى بقات تورينا بالديتاي. دونك هاد النهار قلت غادي نوريكم الديتاي ديال لا روسيت. اي اول وصفه اللي غادي نبداو بها هي بريوات نتاع الروز، ما فيهاش ولا فيها شويه نتاع المكونات. غادي خصنا الروز اي هنايا في تري اتونسيون خذوا الروز اللي تيكون داير. دونك انا فايت لي واحد العام درتها جبور واحد لا فيديو نتاع هذه واحد 3 سنين ولا 4 سنين مي درتها بالروز طويل. دونك خذوا هذا لو ري غون بلون اللي كنديروا بالروز بالحليب ولا اللي كنديروا به لو ريولي. دونك غادي خصنا 250 غرام نتاع الروز. غادي خصنا قياس واحد 2 معالق كبار نتاع سكر كلاصي. غادي خصنا هنايا 2 معالق هما كبار نتاع لا نوا د كوكو غابي. 100 غرام ديال اللوز اللي هو غادي يكون مسلوق ومنقي اي محمر. دونك انا باقي ما حمرته. غادي خصنا 50 غرام ديال الزبيب. هانتوما 50 غرام راه فريمون بحال اللي غتاخذوا حفينه وزيدوا عليها شويه. 50 غرام ديال الزبده، معلقه صغيره ديال القرفه. اي الا عندكم العويدات ديال القرفه حتى هما غادي يكونوا تزيدوهم اون بليس باش ملي غتسلقوا فيهم الروز. غادي خصنا هنايا لو لي كونسونطري. غادي خصنا يلا واحد تقريبا 100 غرام صافي دير واحد ان كار نتاع هادي تو سامبلومون. المهم ما يخصناش بزاف اي فوالا. المهم غادي نبداو بلا روسيت ديالنا. انا غادي ندير كلشي في التيرموميكس. اي بيان سور نتوما يمكن لكم ديروهم يطيبوا عادي فوق البوطه فوالا. الوغ غادي نسلق الروز في التيرموميكس. دونك هنايا غادي نديرو في لو باني. دونك علاش انا كندير التيرموميكس حيت كيسهل عليا اي كيعاونني وكيخليني انني ندير لكم لي فيديو بزاف نتاع الطياب داكشي كامل حيت ما كنخربقش الكوزينه ما كنجبدش الواني بزاف فوالا. دونك هنايا كنا غنديرو 250 غرام. غادي ندير قبيصه ديال الملحه. غادي ندير شويه ديال القرفه. دونك نتوما الا عندكم العود ديال القرفه غادي ديروه دابا باش يتسلق. انا ما عنديش غندير شويه باش يجي كوميم مسم. دونك غادي نشد عليه 30 دقيقه في لو مود فاغوما هو الماكسيموم. الوغ بوندون كو الروز كيطيب غادي نجي وغادي نخلي هنايا اللوز. غتضحكوا عليا ولكن انا كنخاف من الزيت. بالنسبه للورقه قلت لكم ديروا الورقه اللي بغيتو. ديك النوبه وريتكم 3 اشكالات اللي كانوا عندي غنعاود نوريهم لكم دابا. دونك عندي الورقه هذه الكبيره اي الوغ هذه قطعتها على 4 هي اللي درت فيها البريوات ديال اللوز. عندي هاد الورقه هذه نتاع مادموزيل لا ميل بريك مش مادموزيل ميل بريك. دونك هادو ورقات هكا صغيره. دونك هادو كيديروا 60 سنت. خليتهم انا من عند السوسي بغيت برافو ولا عند اي مغاربه غتلقاوهم بارتو دون لو موند واللي في المغرب راه غادي تلقاوهم حتى هما. دونك هادو شنو درت بهم؟ هادو درت بهم المثلثات فوايي. دونك هادوك هما اللي درت بهم تاع الدجاج. اي دابا تاع الروز جو بونس غنديرهم بهذه الكبيره. سينو كاينه حتى هاد لا مارك هادي عندها واحد الغول نتاع الورقه انت كتقطع القياس اللي عندك اللي بغيتي. اي فريمون هذيك زوينه مي ما بقاتليش لانني هي اللي درت فيها البريوات ديال الكفته اي الكماله ديال الدجاج. الوغ انا هاد البريوات هادو فيو انهم فيهم الروز كنبغي انهم يكونوا شويه
عرفتي شنو الترموميكس جو بونس دازت فيه الماء بزاف قبيله هو كيبقبق وداكشي طالع ما عمرني ما شفت فيه الماء طالع الفوق. لا جو بونس نقص عليه نوريكم عمرو ما دار هذيك الشكوشه هكا. بون نطفي عليه نقص الماء لان سينو حيت الا مشى تفاض الماء دونك هادو سي اون دي ريزون علاش كيفسد الترموميكس. جي با اونفي يفسد لي دابا في الليله د رمضان غنقص شويه من الماء منه. الوغ جو ديزي غنجي انا غادي ناخذ هاد الورقه هادي وغادي نقسمها على ربعه هكا درت لها في البريوات نتاع اللوز فوالا هادو مازال لي المربعات ديالي باش يجيو صغيورين وكيوت. انا الرز درتو فوق البوطه بحال اللي شفتيو فريمون خفت على الترموميكس باش يفسد لي مع بالي داكشي كيبقبق. دونك نص ساعه ها هو داطاب غادي نجي وغادي نديرو هنايا غادي نصفيه وهذا الماء ديالو شويه اللي بقى غادي نجي اي غادي نفزك فيه الزبيب ديالنا مع يكون سخن باش الزبيب يفزك ويتنفخ. يلا بوندون سو طون لا غادي نجيو غنطحنوا اللوز ديالنا خليناه برد شويه غادي نديرو هنايا ديال الثواني فيتيس 6 باش يجي مهرمش. الوغ ها هو دا شي كيتهرمش كيولي بحال هكا. اي دابا غادي نزيدو عليه الروز ديالنا خصنا معلقه فوالا الزبده اللي ذوبنا معلقه ديال القرفه. انا ما عمرتهاش بزاف حيت ما كيعجبنيش ديك المذاق نتاع القرفه بزاف نحس به في فمي. بون شويه جوج معلقات كبار نتاع نواه كوكو ولا عرفتي شنو غادي نديرو غير نص معلقه. جو مغابل ميدي قال لي ما ديرليش نواه كوكو ولا عرفتي شنو ما نديروش نواه كوكو. شوف لا فيديو قول لي انا قلت لك ما ديروش انت درتي. غادي ناخذوا الزبيب ديالنا غادي نصفيوه. عرفتي شكون اللي بحالي كيقول لها راجلها ما ديرش شي حاجه وكتنسى وكديرها. عرفتي ملي كنديرها الحاجه اللي قال لي ما نديرهاش في الماكله ما كياكلهاش. ما نساوش السكر كلاصي. دونك كنت قلت لكم 50 غرام ولا تقريبا جوج معالق كبار. انا نعطيكم دابا القياس اكزاكت. ايفيكتيفمون خصكم جوج معالق كبار ونص اي 100 غرام ديال لو لي كونسونطري ولا الحليب المركز المحلى. اي دابا بانه غادي يشد لي بزاف وبغيتكم تقولوا لي في التعليقات شنو ندير بهذا الحليب اللي غادي يبقى لي شي غوسيت. يلا نتكل عليكم. اي فوالا دونك هادشي هذا كامل غادي نخلطوه 5 ديال الثواني فيتاس 3. فوالا لا تيكستور كيفاش كتجي سي دو ري سي روز طايب بزاف دونك كتجي شويه معجنه. الوغ انا درت واحد الحاجه زدت شويه ديال السكر كلاصي حيت انتبهت انه هذاك الحليب المركز اللي عندي ماشي محلى دونك عادي سي جوست دو لي كونسونطري كي ني با سكري. دونك زدت شويه نتاع السكر كلاصي باش وصلت للحلاوه اللي انا بغيت. دونك غادي نخليوها تبرد مزيان عاد غنديروا البريوات ديالنا. عندي هنايا مازال الروينه نتاع الحلوه الشباكيه شتيوا مالكا كيكي راه جالسه كتفطر. هذا الكيك اللي كنت وريتكم ديك النوبه صوبته فريمون كيطلع زوين. شنو بغيتي نحلك هادي بحال اللي شفتيو راك شتيوها فين جالسه وشتيو شنو كاين فوق الطبله ياك بالكم. ما غاديش نقول باش ما يبانلهاش هي مي سا سي اون شوز. بزاف اللي كانوا سولوني ديك النوبه قالوا لي لا كيفاش درتي باش ما خليتيهاش كتبغي تاكل الفنيد بزاف. تو سامبلومون درتو حداها قلت لا يفو با المونجي. دونك تنسات انها تشوفوا وما تقيسوش. اي اسافوار كو حنايا عندنا هذا التيغوار هذا تيكون دائما عامر بلي بونبون داكشي كامل. دونك واحد الوقيته كانت كتشفر كتفيق في الصباح غير تفيق غتمشي تشفر البونبون عاد غادي تهضر معنا مي دابا ما بقاتش. دونك صافي ولات كتشوفوا حداها عارفه انه ممكن لاش تاكلوا. اي قبل ما تاكلوا ال دوا دوموندي. دونك الا لقيتها هزات بلا ما قالتها لي كنزولوا لها ميديها تنقول لها tu dois demander à maman. دونك خاصك تقول لي ماما اسكو جو بو تنقول لها وي ولا نو على حسب الوقيته. ياك مالك شي نهار كتفيق حتى تقول لي maman tu sais j'ai mal au ventre j'ai mangé beaucoup de sucre hier aujourd'hui je vais prendre que des fruits et des légumes. غادي ناخذوا الورقه غادي ناخذوا اون بتيت بول نتاع الرز ديالنا. انا عندي المساعده ديالي هنايا كتوجد لي الورقه فوالا كندير هنايا المهم كنكورها شويه ونجمعها بيدي كنجي وكنديرها في الجنب. نتوما بحال اللي شتيو ديك لوفي هو اللي كيجي هنايا صافي بحال اللي وريتكم في البريوات نتاع اللوز سافا اتر لا ميم شوز فوالا. اي بالروز د الريزوتو سي دو ري بلون
لوري اللي كندير به الغيولي تعجن كونسيك سا دوفي اتر كوم سا. اي كنقطع هاد ليكسيدون هذا هنايا، اي كنعطي المساعده ديالي الثانيه اللي جالسه على ليصر ديالي اللي غادي دير هنا ليس لو شو كون تو لو تيان خليك قاطعه كوم سا باش ما يزولش. فوالا اللي هي غادي دير له الماء والطحين. المساعده الاولى حطات الورقه montre ça, montre بريوات ديالنا. فوالا السلام. الوغ هانتوما بالورقه الكبيره جاوني هاد البريوات هادو فريمون راه رابعه نتاع الروز راه كطيح بزاف فرانشمون. دونك جاتني هادو اي درت الباكيه الصغيره اوسي ودرت بها هاد القياس هذا. بون الباكيه الصغيره دونك قسمتها على جوج ماشي على 4. اي فوالا دونك هادو غادي نقليهم توتالور ان شاء الله ملي نكمل الحلوه الباكيه ديالي. ديك غنقليهم في الزيت والعسل وغنديروهم يتعسلوا. المهم دونك بما انني دايره ابل مع ماما قالت لي لا ما خاصهمش يتعسلوا ويتخبعوا لانهم كيفزقوا. دونك اشاك فوا ملي تبغيو تاكلوهم غادي تجبدوا شويه اللي غادي تعسلوه غادي تاكلوه ديك الساعات. المهم دونك دابا كتجيوني كنوجدهم باش نخبعهم في الكونجيلاتور. انا نوريكم كيفاش كندير. بما انه ما عندي الكونجيلاتور عامر دونك كنجي وكنديرهم هكا في ميكان. نورمالمون الا ما عندكم زعما عندكم كيفاش ديروا له غتاخذوا صينيه وتحطوا كل وحده بوحدها وحده بعيده على الاخرى وعاد غادي ديك الساعات ملي غادي تكونجيليو عاد غديروهم في ميكان. ما كانش عندكم غادي ديروه بحالي. دونك هنايا غادي نستفهم خرج هاد ميكان. وديك الوريقات اللي تيكونوا في الورقه هما اللي كنجي كنديرهم هكا فوق الخنشد هنايا فوق الخنشد ميكا باش يمكن لي ندير وحده فوق وحده. بون دابا غادي ندوزو الوصفه الثانيه ديالنا. هذه غتصلح لكم رمضان بزاف وغتشكروني عليها سورتو انكم ملي غتاكلوها غادي تكون بحال مازال فريش. ان فيت ماشي بحال مازال فريش غتكون فريش لانكم عاد غادي طيبوها. هذه لا باتا بيتزا ديالي. دونك انا هذه هي اللي كنديرها دائما ملي خديت التيرموميكس. فريمون عندي وصفه معتمده. دونك غادي خصنا 30 غرام تاع الزيت البلديه او تقريبا 2 معالق كبار نتاع الزيت البلديه، واحد 200 مليلتر نتاع الماء. انا توتالو غادي نعبرها لكم في الكاس نقول لكم شحال غادي تعطي. معلقه صغيره ديال السكر، 2 معالق صغار نتاع الخميره هذه خميره ناشفه. الا كانت عندكم الخميره فريش ديك الساعات غديروا 20 غرام. وغادي خصنا 400 غرام ديال الفرص اي معلقه ديال الملحه. بالنسبه للماء خاصو يكون درجه حراره المطبخ ديال المطبخ ولا طومبيراتور امبيونط. ما كانش عندكم دفيوه شويه بحال اللي درت انا. دونك غادي نقول لكم هنايا القياس. دونك هذا غنكون بحال اللي شفتيو كاس كبير ديال الماء. فوالا ديك الكيسان اللي تيكونوا عندنا. وصافي كوا ما كاملش. دونك ما تعمروش الكاس تاع لهنا. نتوما شوفوا هادشي كامل هادشي كامل ما صالحش. غادي نزيدو معلقه ديال السكر اللي قلت لكم، 2 معالق صغار نتاع الخميره، 1 2 2 معالق كيجيو تقريبا 8 ديال الغرام. نتوما الا كنتو غادي تعجنوها بيديكم غتخلطوا هاد لي زانغريديون هادو كاملين بعضياتهم وعاد ابري غادي تزيدو طحين. دونك بحال اللي قلت لكم الطحين 400 غرام. دونك راه تقريبا نص كيلو قل شويه. وعاد غادي نزيدو عليها الزيت البلديه ديالنا، معلقه ديال الملح ما نساوهاش بيان سور. اي نديرو هاد لاباط هادي تعجن مده دقيقتين. نتوما بحال اللي شفتيو خديت ان سالادي بحال هكا ولا اي حاجه غادي ديروا فيها لاباط بيتزا ديالكم كدهنوها بزويته. غادي ناجوتيو لاباط. اي غادي نغطي عليها بهذا بابي سولفوريزي ولا سلوفان.
غادي نخليها ساعه حتى غادي تدوبل الحجم ديالها. دابا غادي ندوزو لاصوص ديالنا. شنو غادي نحتاجو لها؟ غادي خصنا ضريس ديال الثومه، بصيله ولا ايشالوت، غادي خصنا مطيشه اللي كتكون هكا كوكاسي مقطعه طريفات صغيورين، سينو الا ما عندكمش غتحكوا مطيشه. اي غادي خصنا زويته بلديه وبيان سور مليحه والابزار ما نساوهمش. اول حاجه اللي غادي نبدا بها سي كو ولا اللي غتبداو بها نتوما سي كو البصله والثومه غادي تشلضوها مزيان. غادي تزيدوا عليها قياس معلقه كبيره نتاع زيت البلديه. دونك الا نتوما كديروها فوق البوطه غديروا هادشي هذا كامل اي غادي تشحروها. دونك دابا حنا غنحطوها انها تشحر. بالنسبه للناس اللي عندهم تيرموميكس بحالي كنديروها 3 دقائق 100 درجه فيتاس واحد. شويه ديال السحتر اللي هو جو بونس لوريغان. دونك خديتو نقيتو من العويدات ديالو اي غادي نحكو هكا ما بين يدي. فوالا عاد اجوتيتو. غادي نجيو ابري غادي نزيدو لي طوماط ديالنا مليحه، شويه ديال الابزار. انا جبت الابزار اي صافي. دونك انا هنايا غادي نشد عليها 3 ديال الدقائق 100 دوغري فيتاس معلقه ميجوطاج. لاصوص ديالنا وجدات. ملي كطيب خاصكم خاصكم دو بريفيرونس تحلوها باش ما كيبقاوش ديك الطريفات وكتجي خفيفه بحال هكا. الوغ اون فوا لاصوص ديالنا وجدات كنقبطوا الزيتون، يا اما غتقطعوه دويرات يا اما غتقطعوه كاريمون بحال هكا اللي درت. اي كتاخذوا فليفلات باللوان. دونك نتوما شوفوا القياس اللي عندكم. انا عندي فلفله ديجا كنشريها بحال هكا مقطعه، هي كتكون صراحه مقطعه طول من هذا الشيء هذا. فلفله خضراء وحمراء وصفراء كيكونوا كونجولي. دونك الناس اللي بلجيكا كنشريهم كل غوز. جيت ودوزتها شويه في الترموميكس اي دابا غادي نجي وغادي نشحرها. فوالا دونك درنا الزويته ديالنا تسخن اي هادي فريمون غادي نديروها يلاه تسهد شويه. اي بيان سور ما تنساوش ديروا مليحه والابزار حتى هو. اي في فوالا هانتوما لا بات فريمون زادت الفوليوم ديالها. دونك دابا سي كنجيو كنديكازيوها صافي دير كنخرجوا منها كنسولوا منها الهواء اللي فيها. دونك شفتوا لاباط كي كتجي فريمون زوينه. الوغ شنو غندير انا سكو غادي نقسمها على 3 ولا 4. لا غادي نبداو. هانتوما شفتيو لي زانغريديون ديالي دايراهم هنايا. بيان سور خاصنا فروماج اللي غادي يكون محكوك. دونك ما قلتها لكمش ما راكم عارفين انا بالنسبه لي ما كايناش شي بيتزا بلا فروماج. اي غادي ناخذوا لا بروميير بول ديالنا. الوغ واحد النصيحه ملي تكونوا كدلكوها حاولوا تدلكوها طويله ماشي تكون دايره. اي فيو كو انا غنديروا لها لا غارنيتور ديالها هنايا فوق لو بلان دو طرافاي. من الاحسن انكم اشاك فوا ديروا الطحين باش ملي نديروا مطيشه ما تلصقناش. غادي نجيو غناخذوا معلقه المطيشه ديالنا. دونك هاي خصنا بلوس كو معلقه. غادي نزيدو فليفله. من بعد غناخدو زويت ناس ديالنا غادي نزيدوهم. اي بيان سور فروماج محكوك. دابا غتبدا المهمه لان خاصنا نلويوها. دونك باش نديروها غولس فوالا بحال اللي شفتيو. دونك تورابا لي بور اي كدورها بحال هكا. النصيحه فريمون باش ما تلصق لكمش قبل ما ديروا لا صوص طوماط ديروا الفورس من تحت كومسا كتهز لكم فاسيلمون ما كتعذبوش فيها.
دونك غنحاول نكحز لا غارنيتور من الجناب، ما نخليهاش باش ما تخرجش على الجناب ديال البيتزا ديالي. اي دونك هادشي اللي غادي يبقى غادي نطلعو باش ما الا هبطتو غادي تخرج لي لا غارنيتور، دونك غنطلعها بحال هكا. فوالا سي تري سامبل. الوغ هاد لا بيتزا واصل اللي وجدنا دابا، دونك هادي وحده يمكن لكم تغداو بها كعائله دابا. دونك هي اللي غادي نديرو انا غادي غنتغداو بها، مي يمكن لكم كاريمون واللي هو اللي ندير اوسي هي غنقبض هاد لو غولو غادي نقسمو على جوج على باز. دونك اشاك فوا غادي ديروا هذا لو غولو غتلويوه في بابي سولوفان ياك، اي غادي ديروها في الكونجيلاتور باش تجمد، لان ملي كتجمد كتقطع لكم فاسيلمون. دونك غادي نجي وغادي نقسمها على جوج اجيو تشوفوا. دونك لا خذوا السكين اللي عندكم ماضي وكبير وقبطوه وقسموه على جوج. دونك هذه انا بور موا ان دومي قادني بالنسبه للطبله ديال الفطور مع شهيوات وحده اخرين. فوالا دونك هذه غنلويو عليها بحال هكا، نحاولوا نخليو لا فورم غوند ديالها ماشي فهمتوني، اون دو با لا بلاتير. اي فوالا فوالا. دونك لابا ديال البيتزا قسمتها على 4، دونك عطاتني هانتوما هاد لي غولو هادو اللي غادي نمشيو دابا غادي ندخلوهم للكونجيلاتور. اي بقات لي وحده اللي غنوريكم شنو غادي ندير بها. هاد لاباسي مازال لي خديت ان نومبورط بيس ولا شي حويجه هكا باش نقطعو صغيوره باش ندير بيتزات فريمون اللي يكونوا صغيورين. جادور انا هكا يكونوا فوق الطبله. بيناتنا غادي نعاود شي تلقى عاوتاني نتاع العجينه باش غادي ندير هادو نتاع الكونجيلات حيت كيعجبوني بالزيتون كحل والطون. فوالا تبارك الله على كيكه حادقه. اتونسيون سي شو. الوغ لي بيتيت بات ا بيتزا ديالنا هما هادو وجدوا. دونك انا درت لا فوت انني نسيت ما تقبتهمش دوكو تنفخوهم فحال بالطبيطات، مي سي با غاف ملي غادي تكونجيلاوهم هادوك غادي يهبطوا نتوما تقبوهم باش ما يتنفخولكمش. اي اونتر طون على ما يتكونجيلاو لي هذاك اون بارتي نتاع لي بودان باش غادي نوجد الغدا كنقطع ولا قطعت قزبر ومعدنوس ديالي. المهم كنغسلو كنشفو داكشي كامل اي كنديرو في التيرموميكس. دونك هنايا ها هو دا فيه المعدنوس بحال شفتيو عامر. اي سي تري سامبل كنديروا له 5 ديال الثواني فيتاسات اي كنقطعوا المعدنوس ديالنا كامل بلا تمام. اي فوالا هانتوما شفتي كيفاش كيجي فريمون سا فاسيليت لا في، في ساعتو كيتقطع 5 ديال الثواني. دونك خاصكم ديروا 2 ربطات ما ديروش 4. اي والو خديت هاد الميكا بحال هكا فريمون كان ابلاتي. كنخلي واحد ليسباس هنايا في الوسط باش كنجي كنقلب وحده على وحده اي كنشد بلو زيب من هنايا. فوالا اي ابري كندخلهم للكونجيلاتور. بيان سور بان لي ما كيفرقش ما بينهم بجوج. هانتوما شوفوا اللي كيبقى خضيضر هو المعدنوس واللي كيكحل هو القزبور. الوغ هانتوما انا جبت لاباط ديالي غادي نجي كنقطعها هوب. اون فوا كتقطعها كتابلاتيها كوم سا بيديك وكتحطها في الطبسيل. فوالا كتو لا بلاتي كوم سا اي كتحطها في الطبسيل الفران. اي بي فوالا ملي كنقطعوهم faut faire très attention vraiment بسكين ماضي هبطوا عليهم نيشان اي غتحلوهم هكا بيديكم. فوالا دابا غنزيدو عليهم فرomاج رابي وندخلوهم الفران. يا با فريمون كتجي زوينه بزاف. دونك حنايا غادي نديروها للغدا افيك اون سالاد. بقاو لي من البارح دو بتي مورسو دو لازان دو غران مورسو دو لازان اللي غادي نديروهم. اي بي فوالا دونك استيتيكمون سافا با مال. ما كانش عندي الفرomاج بزاف باش يمكن لي ندير فوق منها، مي فريمون الي تري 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 بون. شوف شنو قلت لكم لاستيس غتكون لاباط رقيقه. نكمل هذا عاد نكمل بالتولد. بما انه
ان فيت هذه دابا 5:30 عييت ديجا من البارح وانا عيانه وفقت هاد النهار بلي كوغاتور هنايا وفي كلشي وكلي وبوان كو ملي جيت ندلك البيتزا لقيت راسي مقصحه ما قدرتش ندلكها. دونك قلت مع راسي ليلى صافي غادي نخلي الحلوه شباكيه حتى الغدا ان شاء الله باش يكون عندي جهد، لان فريمون غير لابار ديال البيتزا ما قديش والحلوه فريمون خاصك تدلك وتشبك وداكشي كامل. قلت حتى الغدا ان شاء الله غادي نديرها. مي واخا داكشي قبضت وجيت وقليت البراوات هادو ديال الروز. شي ليله ملي كتعيا كتبوكي. بون انا ندوق لكم دابا وحده مازال سخونه ندوقها لكم من بعد. ما قلتلوش شوفوا هاد النهار tu m'as aidé Tine non باينه aussi après. صافي et aussi après les cliniques المهم crevé la brosse c'est toi oui. Va ramener la brosse, je te brosse les cheveux. Donc غنعدو ندوقو مهدي ادجوجه خلي واعره. Et moi, c'est l'inverse. Voilà. Maman, Trop et bon. moi, c'est l'inverse. Et moi, il met... C'est ce qu'on a. Vraiment القياس السكر اللي عطيتكم هو هذاك. والناس اللي دايرين طيح حبيبه والناس اللي دايرين سكر زعما لو لي كونسونطري سكري ما تعداوش القياس نتاع السكر كلاصي، لان ملي كتعسلوها كتولي حلوه. Non. حلوه شباك يا سيد ما شاء الله حلوه. شي مورت Pourquoi فريمون ولاد جربوهم وردوا عليا. عرفتيو انا في هذه اللحظه هذه فو مافي بيردو درت البنات بوب كورن فين دري كوموند انا دونك درت البنات بوب كورن ياكلوا اي دو ما بار غندير لهم فيلم باش يتفرجوا فيه. دونك انا غادي نجلس غنتفرج في المسلسل ديالي التركي اللي هو سميتو ياساك إلما اللي هي التفاحه الممنوعه جو بونس ولا التفاح الحرام. فرانشمون مسلسل زوين خرج هذه 3 سنين مي انا يلا اكتشفتو. دونك يلا راني يلا اصبر راني يلا في لا سيزون الثانيه مازال كاينه لا سيزون الثالثه اللي فيها شي 28 حلقه. بغيت دونك مازال عندي من هنا للتالي ديال الكونفينمون ان شاء الله. اي بي فوالا دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. شنو حبيبه ديالي مالا كتاكل بوب كورن لا تيلي واخا نديرها لكم. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو بوب كورن جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. ما تنساوش انكم تلايكوها وتوصلوها ل 5000 لايك اي تابوناو لاشين ديالي تابوناو الانستغرام ديالي اللي هو ليلى الزاوي اوفيسيال غنخلي لكم هنايا. اي بي فوالا هبدا. ولا عندكم دي زيدان تاع فيلم بور انفون شي حاجه في نتفليكس فيت لكم شفتوها مع وليداتكم وعجبتكم قولوا لي عليها باسكو دابا البنات سالفين وقالوا لي ماما شيرش بونو. يلا